Salam alaikum, dans la vidéo, on va voir le cas de l'augmentation de capital par incorporation de réserve. Donc, imaginez la première séance de l'augmentation de capital, il y a plusieurs formes d'augmentation de capital. Parmi les formes, l'incorporation de réserve. Donc, شنو كتعني l'augmentation de capital par incorporation de réserve؟ انا ملي تنهضر على l'augmentation de capital يعني تيخصني نطلع من هذا لو كونت capital social par incorporation de réserve. مثلا ناخذ هاد لي بريم نحيدهم نخويهم من هاد لو كونت بريم ديميسيون مثلا دو فيزيون ونزيدهم في لو كونت كابيتال سوسيال، اولا ناخذ مثلا لي ريزيرف اولا ناخذ لي روبور ا نوفو. يعني هاد لي زيليمون كاملين نقدر نطلعهم لو كابيتال سوسيال. معنيتها اون فان دو كونت انا كنخوي هاد لي كونت ديال لي ريزيرف اي لي بريم وتنزيدهم في لو كونت كابيتال سوسيال، وبهكا غادي يكون لو كابيتال سوسيال ديالي تزاد. داكشي علاش كنقولوا بلي l'augmentation de capital par incorporation de réserve ne nécessite aucun apport. يعني غيالمون ما كاينش شي واحد اللي كيزيد شي حاجه من جيبو، وما كاين حتى شي واحد اللي كيجيب مثلا ان ابور اون ناتور زايد. يعني ما تيكون حتى شي ابور سوبليمونتير. الحاجه الوحيده اللي غادي تكون عندي ان اكريتور كونطابل. اشنو تندير فيها لو ترانسفير. يعني تناخذ هاد لي ريزيرف و تنترانسفيريهم من لي كونط دو ريزيرف لي كونط ديال لو كابيتال سوسيال. دونك هنا غادي يكون لو كابيتال سوسيال تزاد، لي ريزيرف نقصوا، ولكن لو كونط جينيرال او لا روبريك ديال لي كابيتال بروبر بيان سور ما غاديش تغير. علاش؟ تو سامبلومون حيتاش ما زدنا حتى شي حاجه جديده، غير في وسط من لا روبريك غادي نشونجي لي كونط، يعني توتال ديال لا روبريك ما غاديش يتغير. Donc, ملي غادي ندير l'augmentation de capital par incorporation de réserve, عندي deux possibilités. Soit أنني نزيد من la valeur nominale ديال les actions ونحتفظ بلو ميم nombre d'actions اللي كان عندي avant l'augmentation de capital، أولا نحتفظ بلا valeur nominale ديال le capital ولكن ندير la distribution des actions gratuites. Donc نشوفوا un cas par cas ونبداو بالاugmentation de la valeur nominale. يعني قلنا ملي غادي نزيدو من la valeur nominale غادي نكون احتفظت بلو نومبر داكسيون اللي كان عندي قبل ما ندير l'augmentation ديال لو كابيتال. يعني غادي ندير la majoration de la valeur nominale. Donc هنا عندي un bilan d'une société anonyme، و bien sûr هاد le bilan عندي avant l'augmentation de capital، وقالوا لي بلي l'entreprise souhaite procéder à l'augmentation de capital par une incorporation de réserves statutaires. Ça veut dire غادي ناخدو من les réserves statutaires وغادي نزيدو في le capital social. Donc le montant ديال هاد l'augmentation هو 500,000 درهم. يعني غادي نحيدو واحد 500,000 درهم من هاد 740,000، وفين غادي نزيدوها في le capital social. Cette augmentation sera matérialisée par une majoration de la valeur nominale. Donc ملي تنقرا هاد العباره تنعرف بلي انني غادي نحتفظ بلو نومبر داكسيون اللي هو 10,000 اكسيون، ولكن غادي نزيد من لا فالور نومينال. دونك après l'augmentation de capital قلنا بلي لو كابيتال سوسيال ديالي غادي تزاد ب 500,000 درهم. دونك ما غاديش يبقى مليون ديال الدرهم، غادي يولي 1,500,000 درهم، وبالمقابل هذيك 500,000 درهم غادي تنقص من لا ريزيرف ستاتوتير. وشحال غادي تبقى عندي 240,000 درهم. دونك كونطابلمون كيفاش غادي تكون هاد ليكريتور؟ قلنا غادي نزيدو من لو كابيتال سوسيال. دونك غادي تزاد لو كابيتال سوسيال في لو كريدي ب 500,000 درهم، وغادي تنقص من لي ريزيرف ستاتوتير 500,000 درهم، وفي لو ليبيلي غادي نكتب augmentation du capital par incorporation de réserve. Donc إلا سولنا دابا هنا على la valeur nominale après augmentation، شنو غادي نديرو؟ القاعده ديال la valeur nominale هي le capital social divisé par le nombre d'actions. Donc قلنا le capital social ديالنا هو 1,500,000 درهم. le nombre d'actions ما غاديش يتغير، دونك غادي يبقى هو 10,000 actions. Donc la valeur nominale جديدة après l'augmentation de capital هي 150 درهم. دونك هنا كنلاحظوا ان la valeur nominale ما بقاتش 100 درهم، ولات 150 درهم، حيتاش تزاد لو كابيتال سوسيال ب 500,000 درهم،
وفي نفس الوقت كنحتفظ بلو نومبر d'action automatiquement je dois majorer la valeur nominale de l'action. Donc هاد لا سيتوياسيون غادي يبقى عندي 10000 action وبلا valeur nominale ديال 150 درهم. دونك إلا سولنا دابا على لا فالور ماتيماتيك وقلنا لا فالور ماتيماتيك راه ديجا شفناها في الحصص الفايته. قلنا كناخذوا لي كابيتو بروبر تنقصوا منهم لي زاكتيف فيكتيف اللي هما في هاد لو كا لي فري دو كونستيتيوشن 400000 درهم وتنقسم على لو نومبر داكسيون. دونك هنا لي كابيتو بروبر ديالي هما لو كابيتال لا ريزيرف ليغال et la réserve statutaire. Donc غادي ناخذ 1 مليون دو درهم غادي نزيد عليها 100000 غادي نزيد عليها 740000 وغادي نقص لاكتيف فيكتيف اللي هو 40000 ديال لي فري دو كونستيتيوشن وغادي نقسم على لو نومبر داكسيون اللي هو 10000 اكسيون غادي تعطيني اون فالور ماتيماتيك ديال 180 درهم. يعني لا فالور ماتيماتيك دو لاكسيون هي 180 درهم. نشوفوا دابا ابري l'augmentation de capital وغادي نخدموا بنفس الطريقه. دونك قلنا لي كابيتو بروبر هما لو كابيتال و لا ريزيرف ليغال و لا ريزيرف ستاتوتير. دونك غادي ندير 1,500,000 غادي نزيد ليها 100,000 غادي نزيد ليها 240,000 وغادي نقسم على لو نومبر داكسيون قلنا لي ما تغيرش 10000 اكسيون. دونك غادي تعطيني 180 درهم. دونك هنا شنو كنلاحظوا ان لا فالور ماتيماتيك soit avant l'augmentation soit après l'augmentation ما تغيراتش. c'est normal puisque قلنا le nombre d'actions ما تغيرش و les capitaux propres حتى هما ما تغيروش. اللي تغير هما لي كونت اللي داخلين في وسط من لي كابيتو بروبر. يعني انت هزيتي من لا ريزيرف ستاتوتير ودزتيها في لو كابيتال سوسيال راه لو توتال او لا سوم ديال لي كابيتو بروبر بيان سور ما غاديش تغير. نشوفوا دابا لو دوزيام كا اللي هو l'augmentation par la distribution des actions gratuites. ناخدو le même exemple غير هو ملي قالوا لينا بلي l'entreprise بغات دير l'augmentation de capital par incorporation de réserve statutaire قالوا لي بلي هاد l'augmentation sera matérialisée par distribution des actions gratuites. Donc la même chose après l'augmentation de capital لو كابيتال سوسيال غادي تزاد ب 500,000 درهم اللي هي ديال لوغمونطاسيون. هاد 500,000 درهم منين غادي نجيبها؟ غادي نحيدها من لا ريزيرف ستاتوتير. دونك لا ريزيرف ستاتوتير اللي كانت 740,000 درهم غادي تولي 240,000 درهم. بالنسبه للاكريتور غادي تكون لا ميم اكريتور. في لو كريدي غادي ندير كابيتال سوسيال ب 500,000 درهم حيتاش غادي تزاد ب 500,000 درهم. وفي لو ديبي غادي ندير réserve statutaire ou contractuelle حيتاش غادي تنقص ب 500,000 درهم. وفي لو ليفيلي غادي نكتب augmentation de capital par incorporation de réserve. دابا لحد الساعه ما كاينش شي اختلاف ما بين l'augmentation de capital par distribution des actions gratuites ou l'augmentation de capital par majoration de la valeur nominale. دابا ملي غادي نبغي نحسب لو نومبر داكسيون حيتاش قلنا غادي ندير لا distribution des actions gratuites اوتوماتيكمون غادي خصني نحسب شحال من اكسيون غراتويت غادي خصني ندير ليها ليميسيون. دونك لو نومبر داكسيون غراتويت كيساوي لا فالور دو لوغمونطاسيون يعني هذيك 500,000 درهم وغادي نقسمها على لا فالور نومينال اللي هي 100 درهم. دونك الا خديت 500,000 درهم وقسمتها على 100 درهم باغ اكسيون غادي تعطيني 5000 اكسيون غراتويت. يعني لونتربريز elle doit distribuer 5000 actions gratuites. Automatiquement le nombre d'actions après l'augmentation de capital شحال غادي يولي هو 10000 اكسيون القديمه زائد 5000 اكسيون غراتويت جديده. دونك غادي تولي عندي 15000 اكسيون. كل اكسيون لا فالور نومينال ديالها 100 درهم. باش الا درت 15000 وضربتها في 100 درهم غادي تعطيني 1,500,000. وإلا لاحظتوا هنا لا فالور نومينال ما تغيراتش حيتاش شنو درنا حنا؟ درنا لا ديستريبيسيون دي زاكسيون غراتويت زدنا من لو نومبر داكسيون وفي نفس الوقت احتفظنا بلا ميم فالور نومينال. دابا نفس الخدمه نديرو غادي نحسبوا لا فالور ماتيماتيك. قلنا لا فالور ماتيماتيك هما les capitaux propres moins l'actif fictif divisé par le nombre d'actions. Les capitaux propres هما le capital réserve légale réserve statutaire.
دونك غادي ندير مليون زائد 100,000 زائد 740,000 ناقص 40,000 درهم ديال لي فخي دو كونستيتيسيون ديفيزا بار لو نومبر داكسيون اللي هو 10,000 درهم غادي تعطيني 180 درهم اللي حسبنا قبيله. بالنسبه لا فالور ماتيماتيك ابري l'augmentation de capital غادي نخدم بنفس الطريقه capital plus réserve légale plus réserve statutaire. دونك غادي ناخذ 1,500,000 زائد 100,000 زائد 240,000 ملي غادي نبغي نقسم على لو نومبر داكسيون دابا غادي خصني نقسم على 15,000 اكسيون. دونك غادي يخرج ليا اون فالور ماتيماتيك ديال 120 درهم. دونك هنا غادي تكون عندي بيرت ديال لا فالور ديال لاكسيون. وهذا الشيء علاش؟ حيتاش لي كابيتو بروبر ما تغيروش بقاو هما في لو توتال ديالهم، ولكن تزاد عندي لو نومبر داكسيون تزادت عندي 5000 اكسيون، وهي اللي خلات لا فالور ماتيماتيك تنقص من 180 درهم ل 120 درهم. دونك ملي كتكون عندي l'augmentation par distribution des actions gratuites هنا تتكون عندي la diminution de la valeur mathématique يعني كتكون عندي une perte de valeur de l'action. دونك في هذا لو كا الا شفنا مثلا la situation d'un actionnaire ancien اللي مثلا عنده une seule action. دونك كانت عنده une seule action اللي لا فالور ديالها لا فالور ماتيماتيك 180 درهم غادي تولي من مورا l'augmentation de capital 120 درهم. دونك غادي تكون عنده une perte de valeur de l'action ديال 60 درهم. دونك هاد 60 درهم هي اللي غادي تكون لا فالور ديال لو droit d'attribution. دونك لو droit d'attribution الا بغينا نعطيوه une définition غادي نقولوا هو le droit par lequel un ancien actionnaire compense la perte de valeur de l'action après l'augmentation de capital par distribution des actions gratuites. يعني هاد l'actionnaire ancien غادي يكون عنده un droit اللي سميتو le droit d'attribution, ou bien sûr هاد le droit d'attribution غادي يكون un droit négociable. ça veut dire يقدر يبيع داك le droit ديالو. وشحال la valeur théorique ديال هاد le droit؟ لا فالور تيوريك ديال هاد لو دروا 60 درهم. قلنا علاش تنسميوها اون فالور تيوريك؟ حيتاش في لا رياليتي يقدر يبيع باكثر من 60 درهم، يقدر يبيع بقل من 60 درهم على حساب لوفر اي لا دوموند. الا كان مثلا هاد لو دروا مطلوب راه غادي يزيد بيان سور في الثمن ديالو، الا ما كانش مطلوب وهو ما قدرش اكزيكوتي هذاك لو دروا يقدر ينقص في الثمن ديالو باش دغيا يبيعو. دونك كيما شفنا مع l'augmentation de capital par rapport au numéraire قلنا بلي في l'augmentation par rapport au numéraire كتكون عندي واحد لا diminution de la valeur de l'action ancienne وهذيك la perte او لا ديك la différence entre la valeur mathématique avant l'augmentation et la valeur mathématique après l'augmentation تنكمبونسيوها بلو DPS او لا le droit préférentiel de souscription. Donc la même chose en cas d'augmentation de capital par incorporation de réserve par distribution des actions gratuites. في هذا لو كا غادي يكون عندي un droit d'attribution اللي la valeur théorique ديالو هي la différence ما بين la valeur mathématique avant l'augmentation et la valeur mathématique après l'augmentation de capital. وبالنسبة لشاك action ancienne غادي يكون عندها un droit d'attribution. دونك الا كان عندي ان اكسيونير اونسيان عنده 1000 اكسيون اونسيان غادي يكون عنده 1000 دروا داتريبيسيون. قلنا لا فالور تيوريك ديال لو دروا داتريبيسيون 60 درهم. دونك غادي تكون عنده 60,000 درهم كقيمه ديال لي دروا داتريبيسيون اللي غادي يكونوا عنده. دونك قلنا لو دروا داتريبيسيون لا فالور تيوريك ديالو 60 درهم. نشوفوا دابا لو رابور داتريبيسيون. دونك باش نحسبوا لو رابور داتريبيسيون غادي نقول بلي الا عندك 10,000 اكسيون اونسيان حيتاش في ليكزيرسيس افون l'augmentation de capital كانت عندي 10,000 اكسيون وحنا درنا لا ديستريبيسيون ديال 5,000 اكسيون غراتويت. دونك الا كانوا عندك كاع لي زاكسيون اونسيان يعني غادي خصك تستافد من كاع لي زاكسيون نوفيل. يعني واحد السيد مثلا باش يستافد من اون اكسيون نوفيل غادي نخدمو بالقاعده الثلاثيه. دونك غادي ندير واحد مضروبه في 10,000 مقسومه على 5,000 غادي تعطيني جوج ديال لي زاكسيون اونسيان. يعني اي واحد عنده جوج ديال لي زاكسيون اونسيان عنده الحق انه يستافد
من واحد لاكسيون جديده à titre gratuit يعني غادي تعطاه gratuitement ما يخلص حتى شي حاجه من جيبو. دونك une action ancienne كتساوي un droit d'attribution يعني هاد السيد مثلا اللي عنده جوج ديال لي زاكسيون اونسيين فهو عنده جوج ديال لي دروا داتريبيسيون وهادوك جوج ديال لي دروا داتريبيسيون هما اللي غادي يخليوه يشري بهم اون اكسيون نوفيل غراتويت. دونك قلنا دو دروا داتريبيسيون بور سوسكرير اون اكسيون نوفيل غراتويتمون. دونك نشوفوا دابا لا سيتوياسيون ديال واحد لاكسيونير اونسيان اللي عنده 10 ديال لي زاكسيون. دونك الا انت عندك 10 ديال لي زاكسيون قدام اوتوماتيكمون غادي يكونوا عندك 10 ديال لي دي ا يعني 10 ديال لي دروا داتريبيسيون. لا فالور ديال كل دروا داتريبيسيون 60 درهم يعني القيمه ديال لي دروا داتريبيسيون اللي عنده 600 درهم. دونك الا حسبنا لا سيتوياسيون ديال هذا السيد افون لوغمونطاسيون د كابيتال كانوا عنده 10 ديال لي زاكسيون. لا فالور ماتيماتيك افون لوغمونطاسيون د كابيتال كما حسبناها هي 180 درهم يعني لا ريشيس ديال هاد لاكسيونير افون لوغمونطاسيون د كابيتال هي 1800 درهم. دونك ابري لوغمونطاسيون د كابيتال الا حسبنا كما قلنا لو رابور داتريبيسيون قلنا الا عندك 10000 اكسيون قديمه يعني غادي يكون عندك 10000 دروا داتريبيسيون وغادي تخليك انك تستافد من 5000 اكسيون نوفيل. دونك هاد السيد عنده 10 ديال لي زاكسيون قدام معناتها عنده 10 ديال لي دروا داتريبيسيون يقدر يستافد من 5 ديال لي زاكسيون نوفيل ا تيتر غراتوي يعني ما يخلص عليهم حتى شي حاجه. اوتوماتيكمون ابري لوغمونطاسيون د كابيتال هاد السيد غادي يكون عنده دوك 10 دي زاكسيون القدام زائد 5 ديال لي زاكسيون جداد. دونك غادي يكون عنده 15 اكسيون جديده. غير هو شحال لا فالور ماتيماتيك ديال لاكسيون ابري لوغمونطاسيون د كابيتال غادي تكون لا فالور ماتيماتيك ديالها 120 درهم. دونك الا خديت 15 اكسيون اللي ولات عنده قلنا منين جات هاد 15 اكسيون كانت عنده 10 ديال لي زاكسيون وقدر انه بدوك لي دروا اللي عنده يشري 5 ديال لي زاكسيون gratuitement. دونك غادي تولي عنده 15 اكسيون ولا فالور ماتيماتيك دو لاكسيون ابري لوغمونطاسيون هي 120. دونك الا درت 15 مضروبه في 120 غادي تعطيني 1800. دونك هنا هاد السيد ما خسر حتى حاجه. دونك في الاول الا كنتي شفتي غادي تقول راه لا فالور كانت 180 ولات 120 دونك راه ما خداماش ليه. ولكن غراس لهاد لي دروا داتريبيسيون خلاوه انه يستافد من 5 ديال لي زاكسيون غراتويت وإلا كومبونسي سا بيرت ولا ريشيس ديالو راه ما تغيراتش 1800 افون لوغمونطاسيون 1800 ابري اوغمونطاسيون. دونك نشوفوا دابا لا سيتوياسيون دان اكسيونير اونسيان اللي عنده اون اكسيون. دونك هاد السيد اللي عنده اون اكسيون معناتها عنده ان سول دروا داتريبيسيون لي لا فالور يونيتير ديالو 60 درهم. دونك لا سيتوياسيون افون لوغمونطاسيون غادي نقولوا كانت عنده اون اكسيون لا فالور ماتيماتيك افون لوغمونطاسيون هي 180 دونك لا ريشيس ديال هاد السيد 180. ابري لوغمونطاسيون د كابيتال غادي خصني عاوتاني نحسب لو رابور داتريبيسيون. غادي نقول بلي الا عندك لا توتاليتي دي دروا غادي خصك تستافد من لا توتاليتي دي زاكسيون نوفيل غراتويت. هاد السيد الا بغى يستافد غير من اون سول اكسيون نوفيل راه شحال من دي ا غادي خصو يكون عنده؟ غادي خصو يكون عنده جوج ديال لي دروا داتريبيسيون الوغ كو هو عنده ان سول دروا داتريبيسيون دونك ما يقدرش يستافد من لاكسيون نوفيل. ولكن اشنو يقدر يدير؟ يقدر ياخذ هاد لو دروا داتريبيسيون ويبيعو بيسكو قلنا بلي لي دروا داتريبيسيون ال سونسيسيبل. يقدر مثلا يمشي يبيعو لشي واحد عنده 3 ديال لي دروا اولا 15 ديال لي دروا يعني شي واحد عنده لو نومبر دو دروا امبير يعني عدد فردي ديال لي دروا باش انه يقدر يوصل هذوك جوج ديال لي دروا اللي يقدر يشري بهم اون اكسيون نوفيل. ما عليناش الا حسبنا دابا لا ريشيس ديال هاد السيد ابري لوغمونطاسيون د كابيتال غادي نقولوا بلي لاكسيون اللي بقات عنده بيسكو هو ما شرا حتى شي اكسيون عنده اون سول اكسيون اللي كانت عنده من قبل لا فالور ديالها 120 puisque la valeur mathématique après l'augmentation est 120 plus un droit d'attribution la valeur théorique dialo 60 dirham.
دونك الا خديت 120 درهم ديال لا فالور ماتيماتيك وزدت لي هذاك لو دروا اللي لا فالور ديالو 60 درهم، دونك هاد السيد الى كومبونسي سا بيرت. بالنسبه لهذاك لو دروا قلنا شنو يقدر يدير به، سواء يمشي يبيعو لشي واحد خاصو ان دروا باش يكمل باش يشري اون اكسيون، سواء يحتفظ بهاد لو دروا ويمشي يشري هو بنفسه ان دروا واحد اخر ويكمل باش يشري هاد لاكسيون نوفيل ديالو. نشوفوا دابا لا سيتوياسيون دان اكسيونير نوفو ديزيرون اكيرير اون سول اكسيون غراتويت، يعني واحد السيد اللي ما كان عنده من قبل حتى شي حاجه وبغى يشري اون اكسيون غراتويت، بغى يستافد منها غراتويتمون. غنبداو تاني بلو رابور داتريبيسيون. دونك الا عندك لا توتاليتي ديال لي دروا غادي تستافد من 5000 اكسيون غراتويتمون. دونك انت الا بغيتي اون سول اكسيون غراتويت غادي خصك يكون عندك جوج ديال لي دروا داتريبيسيون. بالنسبه لهاد لو نوفو اكسيونير راه بيان سور ما عنده حتى شي اكسيون اونسيان، يعني ما عنده حتى شي دروا داتريبيسيون. دونك باش يمشي يستافد من واحد لاكسيون اللي غادي تعطيها ليه لونتربريز غراتويتمون، غادي تقول ليه لونتربريز واش انت بعدا عندك لي دروا. دونك باش يشري اون اكسيون غراتويت غادي خصو يكون عنده جوج ديال لي دروا. دونك اشنو خصو يمشي يدير؟ غادي خصو يمشي يشري جوج ديال لي دروا، وكل دروا قلنا لا فالور ديالو يونيتير 60 درهم، يعني غادي خصو يخسر من جيبو 120 درهم باش يمشي يشري لي دروا. وملي غادي يمشي يشري لي دروا غادي يمشي عند لا سوسيتي غادي يقول لها ها هما جوج ديال لي دروا، وغادي تعطيه لا سوسيتي اون اكسيون نوفيل. معنيتها ابري لوغمونطاسيون د كابيتال غادي تكون عنده هذيك لاكسيون غراتويت لي لا فالور ماتيماتيك ديالها هي 120 درهم، وهو في الاول راه خسر 120 درهم، يعني صرف 120 درهم واستافد من لاكسيون غراتويت لي لا فالور ديالها 120 درهم. يعني ما تسمعش باللي كاينه اون اكسيون غراتويت غادي تمشي تدق على لا سوسيتي وغادي تعطيك لاكسيون غراتويت. راه ملي غادي تقول لها عطيني اون اكسيون غراتويت غادي تقول لك جيب لي جوج ديال لي دروا، ودوك جوج ديال لي دروا منين تجيبهم؟ بيان سور غادي تشريهم من لي زونسيان اكسيونير. دونك الحاجه اللي باينه سي كنت ابري لوغمونطاسيون د كابيتال غادي تكون عندك اون اكسيون لي لا فالور ماتيماتيك ديالها 120، ولكن غيالمون كما قلنا هاد جوج ديال لي دروا يقدر تشريهم ب 60 درهم الوحده، اولا اكثر من 60 درهم الوحده ولا اقل من 60 درهم الوحده، على حساب كما قلنا لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. الا كانوا هاد لي زاكسيون غراتويت مطلوبين بيان سور هذاك السيد اللي غادي يبيع لك لو دروا غادي يطلب ثمن طالع. الا كانوا لي زاكسيون غراتويت نو سون با انتريسونت فهاد لو كا راه يقدر هذاك السيد يبيع لك هاد لو دروا بثمن اقل من 60 درهم. دونك 60 درهم كما قلنا كتبقى اون فالور تhéorique. دونك هادشي اللي كاين في لو كا دو l'augmentation de capital par incorporation de réserve.